أنا الفرن لازم تسخنوني قبل الكيك على 180 درجة، وتكفين لا تفتحوني كل شوي الهواء يخرب الكيكة. افتحوني بعد نص ساعة عشان تطلع مضبوطة. إحنا البيض والزبدة والطحين لازم نطلع من الثلاجة شوي عشان نرتاح على حرارة الغرفة. نحن الدقيق والباكنج بودر نحب تنخلنا زين عشان الكيك يطلع ناعم، وإذا خفقتنا خليكي باتجاه واحد، لا تلخبطينا يمين ويسار، وبكذا نعطيك كيك يبيض الوجه. أنا الكيك دايما حطوني في الرف الوسط في الفرن، ولما تخلصون خبزي اتركوني جوا الفرن شوي 5 دقايق عشان لا أنهار.